السلام عليكم خواتاتي، نهاركم مبروك ان شاء الله ورمضانكم مبارك، صحة صيامكم، صحة رمضانكم وصحة فطوركم، وتصوموا بالصحة والهنا وتفطروا بالصحة والهنا يا خواتاتي. اليوم جبت لكم هذا تعرفوا ديما نمونطيه لكم في الليل مع صاي هاد التحلية. شنو نقول لكم، مقاديرها سهلة يا البنات وتجي روعه واكثر من روعه يا البنات. شوفوا ما شاء الله كي راهي، يعني تجي متماسكة، تجي واحد الذوق ما نحكي لكوش. كيما نقول ديك الفراوله لا فوقها، غير سكتو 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 ما خلاتليش العقل. ديك الكريمة اللي درتها بالفراوله والله ما خلات لي العقل. البنه يا سيدي شنقول لكم. شوفوا الفراوله ما شاء الله، ال flocon كي راه شاد روحه. درت تحت درت الكاليطه، يعني ال gâteau biscuit نوع الشباب اللي فيه ريحه شابه. سمحوا لي البنات، ديما المونتاج في الليل صاي النعاس يغلبني. المهم انا بغيت غير نذوقها معكم، عشيت كاع كملتها. كنت باغا نوريكم غير مغرف الساعة تعشيت، تبعتها شوي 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 حتى كملت زلافتي. والله يا البنات صدقوني غير جربوا هاد التحلية، تجي ما شاء الله يا البنات. المهم مش حقكم في الجنة وما شهيتكم فيها. شوفوا ما شاء الله كي جات. والبنات قبل ما نبدو نسموا بسم الله ونصلوا على النبي رسول الله. وشوفوا يا البنات شنو نقول لكم، نقولها ونزيد نعاودها. اللي اول مرة تدخل القناة نتاعي تفعل الجرس باش يوصل، يعني دير الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. نروح هنا البنات، جبت ال plat اللي باغا نوجد فيه الاخر. جبت واحد الكاس كبير تاع حليب، درته في غرفيه وزدت عليه مغرف la vanille، نخلطها زين زين ياك، ونجيب هاد البسكويت نغطسه في الحليب ونستف في ال plat تاعي. يعني هنا شنو نسحقوا البنات، نسحقوا نديروا جوج طبقات، ماشي غير طبقه، نديروا جوج طبقات باش تجينا كي شغل. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. باش جينا شغل كيما نقولوا كاين هذا كي ها ربي كي بغيت نقولها كي la tarte، فهمتوا؟ كي الجينواز. يعطيكم الصحة والله لا هربت من فمي. تجي شغل جينواز، تجي شوية عالية. هنا نشمخ بالحليب، وهنا درت الطبقة الاولى وهنا ندير الطبقة الزوجة بهذه الطريقة الزينات. والله يا البنات غير جربوا هاد التحلية، تجي روعه واكثر من روعه. هنا البنات حتى نكمل الطبقة الزوجة. ولا بنات نزيد نطلبها منكم، الله يعطيكم الستر. راكم تشوفون والله الا راني نعيا مع les فيديوهات اللي زعما ما تقولش راني غير صورت هاك وهاك يجيكم ساهل. والله يا البنات كيما قلت لكم راني نتعذب في التصوير باش تمونطي، او التصوير كاع اكثر. المونتاج نقول راني غير مكسرة المونطي، بصح كي تكوني تصوري الفيديو ولا تصوري كاش وصفه والله يا البنات غير نتعذب، العذاب ياسر والمشاهدة ما كانش. كما قلت لكم خواتاتي والله الا تعب بزاف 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 اكثر من القانون، راني زعما حاصله في التصوير بزاف والله الا وقفه. شنو نقول لكم، كرعيه طابو. بصح كي ترمي الفيديو الله اكبر ما كان والو. الفيديو تما يقعد لاصق، تما يقعد يابس. نعيا ندمر فيه، انا نعيا ندمر فيه هو يولي بالرول. المهم رجايا في الله وفيكم يا البنات، الا وصلكم ليا هذا الفيديو طلعوه ليا لل tendance. والله يا البنات لا راكو خرجتو مني الحامض. المهم هنا بعد ما شمخت كاع هذاك شهو هذاك الكاطو خليته على جنب، وجبت هنا يطرو البنات، يطرو تاع حليب، ضفت عليه جوج بغاف تاع سكر، وضفت عليه قابصه تاع ال sachet تاع ال flan ياك، مغرف la vanille، وثلاث مغارف مايزينا، وجوج مغارف سكر. وجبت هنا هاد ال goût تاع الكراميل البنات، ال goût تاع الكراميل بغيت يعطيني الذوق تاع الكراميل، وزيد بالذات يغير لي اللون تاع الحليب. هذه هي البنات، وندي على النار هنا البنات، وراني مقابلاته ونحرك. خاصني ما نحيدش يدي من النار حتى يتقال، فهمتوا؟ الا خليتوه على النار وما حركتوش يلصق من التحت. هنا البنات نعطيه الخاطر، هنا راني نسر معكم في ساعه باش ما يجيش الفيديو طويل. هنا بعد ما تقال، شوفوا البنات ها هو تقال معايا، نديه هكاك سخون نقلبه شا نزيد عليه البنات، ايوا نجيب المغرف هنا باش ما كيما نقولوا ما يضيعليش الكاطو. هيا ونكبه على ما حده سخون. هنا البنات نخليه تاني يبرد في غرده، ونروح نوجد ال fraise. عندي هنا شريت واحد الرطل تاع fraise، هنا نقيها كاملة البنات. شفتوا البنات شحال راني نعيا، شفتوا شحال راني نعيا في الفيديو، شحال راني نعيا، وشحال تماره وشحال حبوبه وشحال تبهدله راني نبهدلها، والمشاهدة ما كايناش. هنا من بعد ما نقيت كاع ديك ال fraise نقطعها البنات. هنا نقطع ال fraise عندي البنات، ياك نقطعها كمربعات صغار. تقدر ندير استعمال الزمن. درته. بهذه الطريقة يا زينات. هنا شنو نضيف على ال fraise؟ نضيف عليهم واحد 4 مغارف سكر. هنا ندير عليها 4 مغارف ونخليها على جهة تطلق داك ال sirop تاعها. هنا من بعد ما خرج داك ال sirop تاعها نصفيه البنات، ياك خواتاتي الزينات، نصفيه زين زين داك ال sirop تاع ال fraise. قد ما قعدت في السكر تخرج داك ال jus تاعها. هنا كي صفيتها زين البنات شندير؟ شنجيب هنا؟ نجيب عندي واحد نص لتر ماء، نص لتر ماء، ونضيف عليه داك ال sirop، ياك. شنزيد تاني البنات؟ نزيد واحد 2 مغارف تاع المايزينا، نزيد هذا ال flan، ال sachet تاع flan، وزيد عليه تاني 2 مغارف تاع المايزينا و2 مغارف تاع السكر. نخلطهم مليح مليح بال fouet ونصفيه ونروح نديه للنار حتى يتقال عندي. حتى هو نفس الشيء كيما درت مع ال flan الاول، يعني ما نستمر في التحريك حتى يتقال، ما نحيدش يدي من يا الله يا كريم. المهم ما نحيدش يدي من النار وانا نحرك حتى يتقال. هنا صفيته ونديه direct للنار. شنو نزيد عليه؟ نزيد عليه الذوق ال fraise باش يعزز لنا اللون ويعزز لنا تاني النكهة. ضفت واحد المغرف صغيرة. نشوفوا البنات كي بدا يعقد يرجع اللون تاعه. هنا صايرة تقال معايا البنات. شنزيد له؟ نطفي النار ونروح نزيد عليه داك ال fraise، نحركهم يلا يلا ما حده سخون ونكبه بهذه الطريقة يا الزينات. شفتوا الطريقة كي سهلة وتحليه تجي ما شاء الله يا البنات، تجي في منتهى الروعة. نتمنى تجربوا هذه الطريقة يا البنات يا خواتاتي يا الزينات. شوف كريمة دارت لك واحد التحلية، ايوا هاد التحلية اللي ما جابتش المشاهدة صاي ديك القناة انايا صاي نسيبريميها، ما عندي ما ندير بيها. ما خليت لكم تحلية، ما خليت لكم فطائر، ما خليت لكم شاه حيه اللي ما بقاتو ما درتهاش لكم. قال لي ولدي بيتزا. ça y est، دوك ندير لك بيتزا. هنا شوفوا البنات، عطيتها الوقت وجمدت، يعني شدت روحها بلا ما نديرها في الفريجال، غير فوق ال potager مع كان الحال بارد شدت روحها. هنا نقسم معاكم البنات. هنا من بعد انا كيف فطرت المغرب، الماعين مازال ما غسلتهمش، ورحت نرقب على هاد التحليه. المهم جات الشهوة منها يا البنات. هنا راني نقسم بالخدمي ونمسح. شوفوا ما شاء الله كي جات يا البنات، والله الا جات روعه واكثر من روعه. نتمنى تجربوها يا البنات، والله الا تحلية وعليها الكلام. داك البسكوي جا مشمخ تقول جينواز، ديك الفراوله ال fraise كي جات من الفوق يا البنات. شوفي تاكلي ال flan ومعاه شوية تاع fraise، روعه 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 البنات، والله اكثر من روعه. يا البنات راني غير ناكل، كنت باغي نذوق معكم غير شوية الساعات، عجبتني اقسم بالله الا تحلية وعليها الكلام. هذه هي خواتاتي، هنا وصلنا لتالي الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد باذن الله.